تعال مع محمد تفضل استاذ رجال. اخضع لها تخضر روحك سدرة أبدية تخضع لك الأشياء. كن نبض هاجسها منارة زهوها، كن خطوها تنقله حيث تشاء. كن فوق كونك أهدي عمرك رافدا في عمرها إن أمكن الإهداء. أنهار برك في ملامح فضلها عطش تصحر وجهه استجداء. لغة التسامي تضحيات أمومة، موت الوجود بسرها إحياء. لا ينتهي اسم الأم نورا مفردا وهي ابتهالات الرضا حواء. الأرض أم العالمين جميلها وجميل سائغة الحليب سواء. ترعاهم ما استجمعوها كائنا كالجذر يعلي النبت وهو خفاء. لي أن أفاخر بالكويت مآثرا من مسك رفعتها يضوع ثناؤه. الله سطعت بمطمحها الكبير كما سمت وهجا بملمحها الصغير ذكاء. أنا صيحة من عمق قصتها وعت أزلية الدنيا أنا الأصداء. تنثار روحي في مجرة عشقها سفرا تضم يمامتيه سماء. أبناؤها ابتكروا الرؤى أحدوثة البحر المعاند بورك الأبناء. عزماتهم لهب الكفاح، صفاتهم نهر التسامح، ها هم النبلاء. أرواحهم تقتات عزة دارهم لترى الحياة بأنهم أحياء. يفدون أمتهم دما متدثرا ضوءا من الأمصار حيث أضاءوا. كشفوا متاهات البحار تحديا شدت حبال مضائه الصحراء. تخذ السفينة مهرة تجتاز متن الريح لو لم يستعدها الماء. فكأنها من ألفة تجري بهم عمدا، وهل بسفينة أهواء. الهول والحدث المباغت والمدى والرزق نابضة بها الدأماء. للبحر مأدبة تطيب وغارة تجتاح، فهو الصحب والأعداء. فوضاه عاصفة الجنون سكونه طين الغموض وعوده الإرجاء. تتصاعد اليامال صوتا هادرا، يا بحر نحن حياتنا الأعباء. ويجازف الغواص عينا لمحها كشف المخبأ والظلام غشاء. ويدا تجس الغامضات كأنها يقتادها لمرادها إيحاء. ومغاصة في العمق يعجل لبثها رئتين قد يغريهما الإبطاء. يهوى دمي ملح الحكاية من أبي، وأبي سراج الرحلة الوضاء. قدرية تذر السيوب أناملا تصغي ومن هز الحبال نداء. يهون في المجهول صحوة ريبه أصل وخفوة ريبه استثناء. بين المهمة والمهمة وقفة هي قدر ما التقط انزل.
إصغاء ترد الشراع طقوس أيد لا تهي تعبا ومن نفث الصدور غناء رغب القفول رغب القفول نهاية لحظاتها فرح وقد يلج القفول شقاء في اليم يرمون الشقاء أمامهم تلويحة المترقبين عزاء تدنو المراكب بين هيبة صمتها وعناء رحلتها نمت خيلاء تساقط البشرى رذاذ غمامة وعلى الثرى تتعطل الرمضاء تتعانق الكلمات نزف شفاههم ها هم حنين قلوبنا قد جاءوا البحر يومئ نحوهم فرحا بهم أمواجه الفضية الإيماء لبست رمال الشوق واحة بهجة يأوون من أفيائها ما شاءوا عرس يعمق في الشواطئ سحرها حلاه من فيض السرور بكاء أجدادنا فينا استدامة مبدأ أن التعاضد للرقي وعاء وجه الكويت وجه الكويت بمجد ماضي أهلها وطموح حاضر أهلها لألاه. شكرا.